لا شغله ولا عملي، من قلة الشغل يعني فتحنا التنور نترزق الله منه. بنشغله وبنحط له يعني بنشحر قلبه، بننظفه، بنجيب حطب، قرم حطب، وبنحط فيه زرزور تبع زيتون، بنمد يعني زعتر، جبنه، في شو اسمه فليفلي، ولا بيجيب لنا يعني طلب لحمه بعجين وخبز ابيض، خبز يعني حنطة خالي، زيرو مع بعضه. العالم اللي عم تجي تاكل عنا اول مرة ترجع مرة ثانية وثالثه ورابعه، وعجبهم الاكل يعني وحبوا شغلنا. وعالم يعني بتوصينا طلبات، يعني الحمد لله رب العالمين، يعني شغلنا ماشي ومن فضل الله. فقر اسود ومن الوزع عم نشتغل.